الو مرحبا. السلام، كي جبريل. دايرة بخير؟ بلاتي تنقزتيني دغيا. السلام عليكم. تشتي الزين وتلفتيو. لا لا. اي والله يا ودي انت بصح حنا جالس مرزن معايا دغيا تلفتيو. مرحبا. انت منين انت؟ انا من فاسيه. الله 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 الله، فأسية ابو انا ابو انا ماني فياش، اش عليا مني، نقلق من رزقي علاش والخالق يرزقني. قولي لي، قولي لي انت قابله عليه؟ آه قابله. حلفي بالله. والله. الله اكبر الله. باينة الله فيه الله. ولد الناس. حلفي الله بالله. يحفظك. والله من هضرته عجبني، بالطريقة ديال الهضرة ديالو، خصوصا فاش قلتي مسكين كيخدم 12 ساعه، ويعني راجل يعني. وعلاش في الاول كنتي طلعتي هضرتي معايا كتهضري معايا بالخليجيه؟ انا عايشه في تركيا واكثر شيء كنهضروا هكا فهمت، كاين العرب هنا بزاف، اكثر شيء كنهضروا هكا بالعربيه. هكا انت في تركيا؟ آه انا خدامه هنايا. مزيان، اش كتخدمي تما؟ خدامه في مطعم. مطعم ديال ايه؟ آه مطعم هنا عربي. يعمل ايه؟ بيعملوا كبسة وهيك، اكلات خليجيه، اكلات سوريه. ايه على الكبسه، ايه الله الله، الكبسه فيها الزبيب؟ آه فيها زبيب وفيها اللوز. الله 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 الله، السلام، مخيره. قولي لي، ولكن انت دابا هو كاين في المغرب، يعني واش غادي تطلعيه لتركيا ولا شنو؟ ما عنديش مشكل، فين ما بغى يعيش نعيش انا وياه. زعما تقدري تصوفيه في تركيا؟ إيه تركيا ظروفها صعيبه، ما كيعطيوش الاقامة دابا. ابدي عاد تحشى تما وكي ديك الشاعات ان شاء الله يكون خياتاتي. واش هو باغي عاد يقلب على الاقامه؟ صافي راه لا اله الا الله. واش بغا يدير الاقامة؟ هو الاقامة هو انت. انت دابا عايش في المغرب؟ اه في المغرب. ياك انت قابله عليه؟ قابله، اين مدينه؟ ايوا راه انت لا. هي الاقامه، علاش هو يبقى يقلب على شي اقامه اخرى ولا انت لا قابله هي عليه؟ الإقامة. هذاك هو المهم، هذيك احسن اقامه هي هذيك. قول لي سماك الله. سميتي وفاء. وفاء، كيبان لي عبد الجليل عجباتك ياك؟ لا باينة فيها درويشه معقوله، الله يعمرها. شكرا ربي يخليك. الله يحفظك. انا كيعجبوني، شوف انا علاش شديت فيه، عضيت فيه على النواجد، حيت كيعجبوني الرجال اللي كيتقاتلوا، ماشي هذوك اللي كيبقاو ناعسين حتى كيحماض بولهم وكينوض حتى ل6 ديال ها. حتى هاد البلاد ما عطاتنا والو، فهمتيني؟ اش بغاتها تعطيك؟ تعطى لبوك القلب ان شاء الله. الانسان كتفيق خاصو تنسد ينوض العشية. يخدم على راسو، ما يبقاش حامض ناعس. بولك، ما تقرا، ما باغي تخدم، ما باغي دير ديبلوم، ما باغي تمشي تتعلم حلاقه، ما باغي تحني راسك تمشي تتعلم نجاره، ما باغي يدير والو، باغي غير يلقاها واجدة، وفي الاخر يبدا يسب في الدولة، وحتى الدولة ما عطاتنا والو. اش بغات تعطيك الدولة؟ حتى الدولة شحال قدا تعطي؟ حتى الدولة مساليه لك. الدولة راه داكشي اللي دار، اللي غدير، اللي غادا ديرو راه غديرو. حتى الدولة تبقى حاضيه التاول. ترى راه الدول اللي متقدمة في العالم علاش تقدمت؟ راه ما تقدمتش بالدولة، راه تقدمت باللي معمرها، فهمتيني؟ اللي معمرها هما اللي قدموها، الشعب هو اللي زيد بالبلاد قدام، ماشي الدولة. قولي لي يا اختي سميتك تيا؟ سميتي وفاء. وفاء، شحال في عمرك؟ عمري 25. 26 عام. فين ساكنة؟ دابا مستقرنا في تركيا 7 سنين هادي. 7 سنين وانت في تركيا، ما بقيتيش رجعتي للمغرب؟ لا كنجي نشوف دارنا وكنرجع. كتمشي تشوف داركم فين كاينين؟ انا فاسيه، ولكن دارنا دابا ساكنين في الناظور مستقرين. سي ياسين خويا، شكرا اخويا العزيز. مستقر في المغرب. كيفاش فين داركم كاينين؟ مستقرين في الناظور. في الناظور، يعني كتمشي عندهم الناظور؟ دابا كنمشي عندهم الناظور فاش كنمشي. عبد الجليل راه ناشط مع راسو، انا حسيت به عجبتيه. ينعل بو الزلط. قولي لي انت يا وفاء، انت فايته مزوجه؟ انا فايته مزوجه ومطلقه. مزوجه ومطلقه، مطلقه. شحال عندك ديال الاولاد؟ ما عمري ولدت. اوي. انا ما بغيتش نولد، عمري ولدت. ام محمد شكرا. ما عمرك ما ولدتي؟ لا. عاقراو. انا ما بغيتش نولد. هكاك تتيا كديرنا بحال نصيري ديما ديال الاحتياط. تزوجت صغيره، داكشي علاش ما بغيتش نزرب على راسي. نصيري واخا كيدخل ال terrain ما يماركيش، حيت ديما كيدير الاحتياط، كيبغي يدير الاحتياط وصافي، كيبغيش يماركي. حتى نتوما ما ماركيتيش؟ لا. ما جبتهاش في الشبكة هكاك. وعلاش زعما ما بغيتيش تولدي معاه، علاش؟ فاش تزوجت يعني بان لي داك الزواج ماشي هو هذاك، داكشي علاش قلت ما تزربيش. يعني 7 سنين عاد بالك ماشي هو هذاك؟ لا، انا ما زوجت 7 سنين، قلت لك هنا عايشه 7 سنين، انا زواجي عامين. عامين، يلاه بان لك ما مزيانش. ما بان ليا كنت صابره. نعم، داك الباب الابيض اخي، راه سالتي لينا هاد الناس هادو، الله يهديهم. واش كيهضر معايا السيد؟ لا لا، على الطلبة هادو السلف خير. اه صافي، واخا، قول لي يعني انت عامين كنتي عارفه وكنتي صابره عليه؟ اه والله. واخا. انت يا كتكمي، كتشربي، كتشيشي؟ لا، ما كندير حتى حاجة فيهم. شيشة ما كديرهاش؟ لا. دخلنا عليك بالله. والله يا سي فقيه، انا ما كندير والو من هادشي. الكارو؟ عمري حطيته في فمي. شرب؟ الله يستر. قال لك اللهم الشراب. ولا زواج القهره. لا، الاخرى لا، ما نقدرش نقولها هنايا، صافي. قولي لي انت كتصلي ولا ما كتصليش؟ كذبت عليك، كنصلي وكنقطع على حسب الخدمة طويلة عندي. هاكاك، واخا. قولي لي هاد السيد، جيني من الاخر، واش باغية في المعقول ولا لا؟ انا هادشي باغي نعرف. انا باغا السي الفقيه، انت سولو واش هو باغي ولا ما باغيش. واخا، انا غادي ننتقل لي دابا، هو نحل ليه الميكروفون، هو نعطيه الميكروفون هو. قول لي السي عبد الجليل، السيدة عجباتك ولا ما عجباتكش؟ وباينه فيها معقولة وباغا المعقول، وداك الشيء اللي بغينا حتى حنايا. السي عبد الجليل، ضرب لي واحد المسيحه لديك الكاميرا شويه، راك شوية مضبب. هاكاك مزيان مزيان، دابا مخير. واخا، دابا تفضل تفضل، هضر معاها. انا هنايا وسط منكم، انسان يهضر يضرب ويقيس. هضر، تفضل. السلام، كي داير اختي؟ بخير؟ مزيان؟ عليكم السلام. الله يحفظك. قولي لي الاسم ديالك شنو هو؟ سميتي وفاء. وفاء، مشرفين اختي وفاء. شنو كديري في حياتك؟ خدامه في مطعم، garçon. في تركيا؟ اه. ودابا ان شاء الله الا كتاب وتزوجنا تجي للمغرب؟ ما عنديش المشكل. وانتي قابله عليا؟ عادي، علاش ما نقبلش عليك؟ مالك ناقصك شي حاجه؟ كامل مكمول. الله يحفظك، الله يسهل عليك. اهم شي تكون راجل. الله يحفظك. بالنسبة للسكن، راه ساكنة مع الوالدين. اه، سمعت الفقيه فاش كان كيهضر، كان ما كنتش مهتمه، ما قوليش مهتمه، عادي، ما عنديش المشكل، والديك هما والديا. هادشي اللي بغينا حتى حنايا. ايوا، عندك شي شروط عندك؟ ما عندي حتى شروط، غير تكون مزيان والله. آه، الحمد لله. الراجل الا كان راجل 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 ديال بصح، اي حاجة كيديرها على قبلك. هذاك الشيء اللي كاين، حيت هكا دابا يكونوا، اشوف، هكا يكونوا بنات الناس والا فلا. لا والله الا ارتاحيت لها السي الفقيه، قسما بالله. انت ماشي غير تحيتي. شحال ممكن نسولك، شحال في عمرك؟ انا 28 و 98. مازال 1900. صغير حتى انت، مازال صغير. الله يحفظك. والمهم نبقى انا وياك contact، نهضروا. صافي. دابا عا بلاتي. دير ليا متابعة. دابا قبل ما نمشيو لل contact، دابا حنا وصلنا لل contact، حنا وصلنا لل contact ونديماريو وصافي، مشينا بك بعيد. بلاتي. صافي، حنا واخا. مازال ما كملناش الهضره. حنا دابا انت قلتي الشروط ديالك، هي ما قالتش الشروط ديالها. قلنا اختي الشروط ديالك. انت دابا قابله على الراجل خدام مع ال sécurité كياخذ 3000 درهم باش نكونوا واضحين من هنا. المراة حتى نعرفوا العيالات اليوم تيطلبوا يسكنوا بوحدهم، تيطلبوا الماكياج، تيطلبوا الروايح، تيطلبوا يخرجوا ياكلوا على برات. هو راه ما غيقدرش يوفر لك هذا الشيء. انا يعني الا سمح لي انا نخدم، هو يخدم وانا نخدم. لا ماشي مهم انت تخدمي، انا بغيتك تكوني في الدار. انت ما باغيش المراة تخدم؟ الخدمة ديال المراة شويه، انت عارفه المغاربة يعني عندنا. خدمة محترمه، نخدم في شركه، نخدم شي حاجة بحال هكا، pâtisserie، فران، خدمة يعني محترمه. راه المراة ما كدير بلاتي بلاتي، تخدمي في شركه، اش من niveau عندك؟ لا شركه، يعني ما عندي حتى niveau، انا ما قارياش، يعني هكا في شركة ديال الخياطه، نخدم l'emballage، شي حاجة بحال هكا، يعني فيها العيالات. قولي لي يا بنيتي، ياك ما طاليه لحمك في شي tatouage ولا شي حاجة؟ عندي. فين دايرة؟ دايرة هنايا. فين؟ ما يمكنليش نبين دابا، دايرة ال tatou. فين دايرة؟ يا سي هنايا حدا عنقي. تقدري تحيدي ال tatouage الا ان شاء الله. نقدر نحيدو، اصلا درتو وندمت عليه. عندك غير تما، ما عندكش شي بقعة اخرى؟ لا عندي غير هنا. يعني حدك تما دوك القطارات تما فوق؟ لا عندي غير هنايا، دايرة فراشه هنايا وباغا نحيدها. فراشه؟ فراشه. بالنسبة اختي عندي لك واحد الشرط، هو الزيف خمار. ما عنديش المشكل فيه، لا ما عنديش. حل ليهم تستري وصافي، هادشي اللي كاين. ما عنديش المشكل. ايوا صافي، الله يسخر. الله يسخر. قولي لي انت شنو هما الشروط ديالك؟ انا يكون غير ولد الناس ويخدم عليا وصافي. عندي واحد السؤال بغيت نسولو، ممكن؟ الله يحفظك. سولي سولي. الله يحفظك، الله يسلمك. الدار اللي ساكن فيها كريهة؟ نعم انا ساكن مع الوالدين. يعني ما كارينش؟ لا ما كاريش، عندنا الدار ديالنا، فهمتي؟ ايوا مزيان. قول يا سي عبد الجليل. اخويا. انت ما كتقلقش في الدار؟ لا علاش غنتقلق، كاينه على الوالدة والوالد. لا انت مع المراة زعما ما كتعصبش، ماشي عصبي ماشي. ولا كانت هي مراة ديال بصح ما راه ما غتقلقش ضروري. يعني كتعرف يا ربي السلامة دابا العيالات شوية مرة كيبداو غير يهترفوا، فهمتي؟ طلعت مرة شي مرة تدخل مثلا من الخدمة معصب، صادف معاه تقول لك شي كلمة ماشي تال مثلا، كيفاش غيكون ردة الفعل ديالك؟ حيت المراة بحال شي رمانه مغمضه، تتخليها يا ربي السلامة مع 5 الصباح غادي الخدمة، كتخليها هكا كي منورة ضاحكة ناشطة، ما عند كلشي عندها، الماكلة عندها، الدار كلشي متوفر، كلشي شاريه، كتلقاها زينة ضاحكة ناشطة، كتجيب العشية مع ربي السلامة. اش غنقول لك؟ كتلقاها دايرة ها اما كانت المراة هيا كلابات ما كتعرف علاش ناوية، انت خليتيها ظريفة ضاحكة ناشطة ما كاين حتى مشكل، كتجي في العشية كتلاقى وراه ما فيها والو، راه عاد شوية تعاود ترجع تضحك، ما عرفتش علاش العيال دايرين بحال هكا. الهرمونات الفقيه، الهرمونات ديال العيالات هما بحال هكاك، فهمت؟ مخلطين. راه كل مرة والمراة كيفاش كتكون. لاعبين الغياطه هاكاك. واخا قولي لي انت كتعرفي الطياب؟ كنعرف الطياب المغربي، ما كنعرفلوش بزاف صراحة الله. كنعرف الطيب طياب تركي. اجي باغي نسولك. تفضل. الناس كيريكلاميو بزاف على ال compte ديالك، اش دايرة في حسابك انت؟ ياك ما دايرة شي لا فيه والو. ياك ما كتشطحي عريانه؟ لا دايرة فيديوهات عاديين. انت ما مبلياش. لا. وهذيك الشيشة اللي ملصقه في فمك شنو هي؟ يا هاد الشيشه. راه هي كنشوفها في ال compte ديالك محطوطه، راه التليفون راه الفار عندي قدامي، كنشوف ال compte ديالك. هنا يا الشيشه. كدير شيشة صافي. هربات. شد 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 شد. هربات. شد شد شد. واش تبان معقولة ودرويشه صاحبي. شد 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 شد. ما فهمتش انا واش كيبقى يخرجوا في عيني، وانا من قبيل وانا سارحه وكنقول لها واش مبليه وكتقول لي ما مبليش وكتخرج فيها عينيها حتى لهنا انا.